نبدي باسم رب العذاب، اسم النحر وخيامه، من نور طينة كربلاء يا ربك خلق للطامة. عسى اللي بوها عمامته صار اللطم عالهامه، عاشور ردنا مو شهر كون الافعام ايامه. ندعي بهضم ما ننحرم من البكي ومن اللطم، كل ما اشوف خيمتك وين النار وابن بدمع عيوني خيمات صغار. لبيك لبيك